ديال هيلة علاش لي ديال هيلة برشا حاجات. اسمي نورجان جماعة قرعلي، عمري 24 سنة ونقري أونجلي بخميغ عاني في ليسي جديد متاع لي ديال. قريت لهنا في الكوليج وفي الليسي من ستيام عاني حتى للباك و I fell in love with English thanks to the most amazing English teacher anyone could ask for, مش مراد غالب ولا راني اليوم مانيش في البلاصه اللي انا فيها تا. ميرسي للكور كيما قلت نتاع مسيو مراد غليب، وميرسي زاده للامبيونس اللي عملها لنا في الكلاس. وقت اللي تدخل للكلاس وتلقى تصاور سان فرانسيسكو ومشيرات الكل تغزر لك وتعيط لك، معناها come to me come to me. I had a dream and I had a dream to go to San Francisco and that dream became a reality. وقت اللي مشيت في البروغرام ديشانج اللي مشيت بيه ومثلت تونس ومثلت ليديال ومثلت الناس الكل، عملت فيه برشا جو وتعلمت فيه برشا حاجات اللي خلاوني نحس اللي ليديال عطاتني اون بون فورماسيون. خاطر وقت اللي مشيت موياني ما طاحتش على الموايان بارفيت، وقعدت ديما معناها بارمي لي بروميير في الليسي نتاعي في امريكا. بخلاف هذاك وقت اللي مشيت للفاك قعدت ماجور دو برومو في العوام الكل. تخرجت أنا سنة أونجلي. I studied English at university in the university here in Nebo. I was always top of my class. I was never lacking behind or anything because the school had already prepared me for this. إيديال يعطيك ريتم اللي في حياتك الكل تقعد تتابعه، معناتها كو سوسوا ديسيبلين ولا قراية ولا anything، معناتها ديما باش يقعد الديسيبلين هذاك معاك. اما زاده ليديال ما تعطيكش كان حاجات هذوما، ليديال زاده تعطيك ضحكه مسيو حبيب في الصباح كي تدخل للكوليج، تعطيك الجو نتاع مسيو سعيد كي تدخل تقرا عنده، تعطيك زاده جو اخر للفيزيك ونكهه اخرى للفيزيك كي تقرا عند مسيو بودن، تعطيك كيف بيرسبكتيف اخر كي تقرا عربيه عند مدام قمر. دونك ليديال ماهيش كان قرايه، ليديال عائله، ليديال سي ان باركور، ليديال اتس ا جورني، معناها بالحق اتس ا جورني ذات ايفري ون شود اكسبيرينس. سو ايم ا تيتشر هير اند ايم لافينج ات، اي لاف ماي ستودنتس، اي هوب اي كان جيف ذم ماي بيست لايك ماي تيتشرز هير جيف مي ذير بيست اند ايم تراينج تو دو سو، معناها خاطر نحس اللي هذيك الليجاسي نتاع ليديال اللي عطاتها لي، الليجاسي اللي تو اولويز جيف يور بيست، تو اولويز دو يور بيست و تو كيب موفينغ فورورد، معناها دونك اش باش نقول لكم علاش ليديال هيلة على برشا حاجات.